السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. فيديو جديد على القناه، كنتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اخر فيديو باذن الله قبل العيد. غادي نوريكم اشنو حطيت وحطيتهم الاخوات بلاصة ليها. عارفين المشاكل ديال النصبانه في هذه الايام المباركه. اخوات اللي كانوا باغيين الطقم ديال الصايا اللي تسالات فيه الالوان، ها هو جا. انا غنوريه لكم. رجعوا الفيديوهات الاخوات، رجعوا الفيديوهات. هذا الشيء راه كنبينوا لكم ما مصلوحش كيف ما كتشوفوا. وشو كي داير؟ ها كاين هذا اللون، هذا اللون ما شفتوش كاع داك النهار. شوف تبارك الله، شوف شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. ال bleu jean، شوفوا هذا ما بقات فيه حتى شي قطعه. شوفوا ال bleu canard، هانتوما التوصيل لداخل كازا راه كاين. المهم غدا حنا خدامين ان شاء الله. ال gris هاكا دخلوا شوفي. انا دابا كنوري الاخوات اللي داخل كازا واللي خارج كازا بغا commander شي حاجة مورا العيد، مرحبا. ال grenat البنات، ال noir، ال mauve، التلوينه هادي ماشي تبارك الرحمن، التلوينه ديال بصح. شوفوا. زيتي كان باقي تباع. زيت. وهذا الباج كيف ما تشوفوا. كاين هذا موديل ديال الصايا، كاين موديل واحد اخر ديال الصايا plissée، كنت حتى هو جبتو تسالى ديال الكسوة البنات. انا ما كانش كيسحاب ليا غيوصلوني، سبحان الله وصلوني اليوم. شي اخوات كانوا سولوني عليهم. صايا plissée كيف ما تشوفوا، والفوقي ديالها ها نتوما، والفوقي ديالها كيف ما تشوفوا كاين في ال bleu marine ياك، وكاين في ال gris. شوفوا ال gris البنات والصايه. رجعوا هادشي غتلقاوه ملبوس في الفيديوهات. ها انت شوفوا صايه plissée كيفاش دايرة. هكا هاكي. وكاين ال marron، هذا اللون معموجه ما جاش ياك هذا اللون، هذا ال marron. اول مرة نشوف. وكاين ال marron، ها نتوما تشوف. بدون اسم. وكاين الاخوات العباية ديال بدون اسم اللي حمقات الاخوات، فيما كنلبسها باينة بحال هادي يا رجاء، جيبي لينا بحال هادي يا رجاء. ها انت كيف ما تتشوفوا عباية style فراشه كيف ما تتشوفوا. انا غنوريها لكم، فين هي؟ نوريها لكم مهزوزة. شوفوا البنات، شوفوا هنايا اليدين، شوفوا اللور كيفاش داير بلاتي. ها هي بدون اسم كيف ما تشوفوا، و الكوسه هابطين حتى لتحت. ها نتوما، وهي بدون اسم. وشوفوا الكوسه، شوفوا الكوسه ما شاء الله تبارك الرحمن. وهي اللي لابسه هذه الصراحة كانت عزيزه عليا هاد العباية، كتحمقني وكنرتاح فيها. كاين هذا الموديل هذا تا هو جا رائع البنات، والله العظيم الا كنصوره لكم ومكمش زعما ما مصلوحش، ما تجيشوش مصبانه. شوفوا لي ال détail ديال اليدين، شوفوا لي ال détail ديال هنايا، شوفوا لي الزيادة ديال هنا. ها نتوما فيه les tailles الاخوات، فيه les tailles. والاخوات اللي جاو حتى هما وما لقاوش العباية هادي، هاد العريضة هادي فين هي؟ فين هي عباية عريضة؟ ها هي هادي، ها هي حتى هي عاوتاني جات، ها هي جاتني في هاد السلعة. اللي بغاتها وما لقاتهاش ها هي الاخوات. شتو الاخوات؟ عباية شرقية، هادي عباية شرقية. الموديلات اللي ما لبستهمش ليكم هما اللي غادي نلبسو ليكم، اللي هو هاد بحال. هذا هو اللي ما لبستوش ليكم هذا، وبدون اسم déjà راني لابساها. ها راني لابساها، ها. وهذول الاخوات اللي غيجيو لقاو الحوايج ما مصلوحينش، المهم قضيو الغرض. حليب. السلام عليكم.